حقي ما أخلق مديونة، ومن حقي ما أعتل هم الدواء، من حقي أمن مستقبل ابني، من حقي حقق أحلامي بلبنان، من حق البابا ما يسافر، من حقي ما أعلق بالعجقة، من حقي ما يموتوا أولادي على الطرقات. من حقك حدا يحمل همك، حدا يوصل صوتك، لأنك أنت الأساس تيصير بلبنان الإنسان أولاً.